هي حركة ملعوبة ومكشوفة من زمان. شو الاخبار يا brother؟ منور ارجاء التيك توك، منور حارات ال live. شفتك فاتح، تحمس، تحمسوني. سمعنا انك ناوينا وعم تتحزم وتتأزم. يوم الأحد هو يوم الوداع. سمعان غنية أبو وديع يوم الوداع، الحب ضاع. راح صوتك. كنت فاكر بعدي هين، كنت فاكر اني نسيت. ايه حبي، شو الاخبار؟ والله يا bro تمام، انت شو الاخبار؟ كأنه بس كل واحد لابس كنزة فاقعة بيطلع الضوء كتير فاقع و over وشلش. في منه. نورت معلم. جاي هلا علي سعيد. ها شو هاي الحركة يعني؟ خلص شو دخلك انت؟ عم بحكي هون انا. حبيبي انت على ال live، انت معي live، يعني انا كل شيء لازم يكون على بس مو لإلك موجه الموضوع، خلص موجه لفهد مو لإلك. لازم نكون على دراية بكل حركاتك. من بعد اذنك طلعني طارق، بربك اعطينا واحدة احلى. حبيبي احلى تحية لمارك ولا تزعل. علي سعيد وينه يا اخي؟ استنى شوي خليك ده. علي سعيد فتح كمان. تعال نجيبه معلم ونستلم 5 بلد الناس، شو رايك؟ كان الله لا ما بدي، انا طالع هيك سلم عليك شوي، احكي معك شوي وانزل. اوف رايح؟ ايه ما بدي افتح كثير، فاتح هيك سلم عليك، بس سلم على الشباب الطيبة وقول لهم كل عام وانتم بخير. والله العيد جاي. والله كبير يا ابو عبير. ايه فما بدي، لا بدي اطلع مع عالم لا اطلع حدا. إيه بس الناس يعني اشتاقت لك يا مودي. إيه bro انا ليكني موجود بس ما ضروري او مقلب العالم. يعني بدنا رايح، انا ما عاد مقلب حدا يا جماعة الخير، انا مو شغلتي اعمل مقالب. Sorry منكم يعني. هذا ليش زعلان؟ شو في؟ ليش اليوم طالع وناوي ناوي مو ناوي مو شيء مو شو في؟ صلي على النبي. شو مالك خيي؟ شو مالك؟ ايش مالك؟ شو معلم فاتح ناوي ما بدك تطلع مع حدا وما بدك تطلع، بدك تعمل مقالب. ما بدي اعمل مقالب، مش شغلتي المقالب، انا مغني مش مقالب. المهم هلا شيلني من السيرة، انت شو الوضع؟ شو الاخبار؟ شو وضع خلصت الاغنية؟ لا لا ما راح تنزل الغنية حبيبي. ابو البر ماسك كذا مشروع، والكذا مشروع بده يحاول يخلصهم، واجى العيد عليه وجاي ابن عمه من السفر. قلت له ابو البر بالله عليك على الاقل نزلها يوم السبت، يعني بعد 4 ايام 1 الشهر بيكون كثير ممتاز. قال لي رح حاول، اذا ما لحق يوم الاحد واذا ما لحق الاثنين، بس يعني غالبا ان شاء الله يعني بشوفكم بالنهائيات كلياتنا بنكون سوا. يعني انت شو يعني مرحلة خلصتها من حياتي وعملت هذا الالبوم وخلص، خلص هلا بدي بلش بقى بالشيء اللي كنت انا طب اللي جاي فرايحي، يعني اللي جاي قمة الفرايحي. والله حلو، انت بترسم، انا ما برسم، انا شو بيكون هيك يلا بكتب وبشلش وبنزل معلم، بكتب وبشلش وبنزل. اما اني ارسم البوم وارسم هالمرة كذا وهالمرة هدي، لا انا ما بالنهاية bro انا مو لحالي عم بشتغل. والله هي ايد لحالها، ايد لحالها ما بتسقف، ما بتسقف bro. انا معي 3، نحن يعني نحن اربع مخاخ شغالين، يعني مودي هو 4 مخاخ شغالة مو واحد. نحن bro 12 واحد بنشتغل سوا. انا يعني هلا ناوي زيد ال team 4. هلا انت بس سؤال، بس سؤال، بس سؤال، انت لما كنت بتركيا، لما كنت بتركيا ما كانوا رفقاتك كل واحد معك مثل team، كل واحد له مهمة بيعملها؟ كنا bro، كنا يمكن تقريبا 26 واحد بتركيا معلم، واحد مسؤول مثلا عن كذا. يعني هلا اخر شيء الحمد لله، هلا انا قبل ما اروح يعني رغم هيك انت كنت عامل عم قفل، عم قفل bro، ما لاحظتني عم قفل؟ متقفل؟ هلا مع الراوي شو كان ما ينزل معك مع الراوي؟ كنا 4 مثلكم، 4 5 انا وابو عرب مع الراوي ويحيى. انت ليش محسسني انه انا عم لك عندك 60 واحد؟ انت اللي عم تحكي. بس عم لك انت لما انت لما كنت بتركيا ما كان معك في 4 عم يشتغلوا معك هيك مثل team؟ ايه ايه بس هذا اللي عمل لك اياه، بس انت بدبي ما عندك هذا ال team بس. ايه والله، والله ما عندي غير يعني 2 من رفقاتي، والاثنين هلا مشلوشين لله. انا اقسم بالله اصلا غرقان ببحر الاحزان. وداع يا دنيا وداع. والله العظيم. انت بس ادعي لي ارجع على تركيا وشوف، شوف المصايب اللي حتصير. قلت لكم يا شباب ما اكلين شمطونا 5 سنين ال block، فبدنا نلاقي حل. ما كنتوا تعرفوا تلاقوا لنا حل يا اخي. شو مالكم يا زلمة؟ حركوا حالكم. ماشي اللي بده يزعلك، والله انا خزان احزان اقسم بالله. لا تغرك الضحكة. عندي bro block. يا شباب نحن كسوريين لما بنغادر شيل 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 المزح. ما بتحكي لنا، اذا بتحكي لنا قصة الجن الثانية اللي قلت لنا عليها انا بضل قاعد، ما بتحكي لنا اياها يا bro. بس لك شغله، انت مو فاتح ازار عم تتسلى، انت فاتح هل يعني معلم قاعد عم يقرق علي عيني عينه. لا يا اخي شبك يا عمري يا قلبي، حابب اسمع السيرة انا ونسمعها للناس. في كثير ناس عندي عم تكتب بدهم يسمعوا قصة الجن الثاني، ووعد اني انا اقعد اسمع القصة بكل جدية وكل قلب رحب. وبعد ما خلص القصة شو بتعمل انت؟ خلص انا بين كون صرت معك شوي، شفت الشباب حكينا وبسكر. قصدي بعد ما اخلص ما رح تقرق كالعادة؟ لا لا لا، بس مو يعني هلا انا ما حقرق، ما حاحكي، بس ممكن انا اضحك ما اقدر، بس هي ما دخلها. ما هو لا، شو ما دخلها bro؟ ما انا بحكي لك قصة كوميدية، ما انا عم بعرض عليك فكرة سكتش كوميدي يا زلمة. انت من هلا واضح عليك بدك تقفل، فانا ما راح احكيها صراحة. انا لما بدي احكيها بدي احكيها قدام شخص مؤمن بوجود الجن وشاف جن وبيعرف ان الله حق. هلا بالله احكي يا اخي، مو مشاني، مشان اخي بدك تسكر، اخاف تسكر انا واحكيها انت للناس. يعني يا بحكي السيرة يا بتسكر. لك لا لا، بس انه السيرة هي بدنا نسمعها. طيب يعني سيره وانفتحت مع زافين. شباب حابين تسمعوها؟ انا ما حاحكيها، بس حابين تسمعوها شباب؟ بعدين وصلوا شدوا على التكبيس وعلى الشيرات شباب، خلوا حتى ال live، شيروا ال live، شيروا ال live، نخليه يحكيها. هي القصة، هي القصة مو مثل القصة اللي قبلها، هي القصة مختلفة نوعا ما. خلص لعيونكم. هاي القصة يا شباب كانت، هلا اللي قبلها كنت أنا جامعة، وكنا أول سنة جامعة، وكانت الأمور كتير رواق، كان معنا سيارات ومطلعين شهادات السواقة. أما هاي القصة bro كنا يمكن صف عاشر مدري صف تاسع، بالشارقة صارت، بناية مهجورة بشارع جمال عبد الناصر. انت كلها هي قصص الجن صارت معك كلها بالامارات؟ ايه ايه، لانه نحن كنا برجلينا عم نروح، نحن عرفانين انه في، يعني مثل الجزيرة الحمراء معروفة بأم القوين. okay. في بيت رفينا اسمه كان فريد، الله يذكره بالخير، كان بنايات، ما بعرف اللي ساكنين بالامارات رح يعرفوا وين انا عم بحكي، بشارع الوحدة في بناية كانت مختمة بشمع احمر. هاي البناية معلم شو قصتها؟ طبعا بناية هيك واطية وشي ثلاث طوابق مثل البنايات القديمة بسوريا، وفي جنبها كم بناية هيك. فرفيقي كان ساكن ببناية من هالبنايات، وكنا نحن كلياتنا صف عاشر مدري تاسع. كان عنده اخ اكبر منه، وكان عنده شباب الحارة كلهم معلم، يعني رفقاته اكبر منا بالعمر. حلو. يا اخي مودي ما حيكون حظرك الا اذا انت طارئ لك شي شغله بال comment. المهم فريجنا عبودي شوف، ففي بناية بهالشارع مختومه بشمع احمر ومفضينها من السكان وخلص، ومهجوره معلم. حلو. يقال نحن كنا نقعد هنيك ببيك اب، في بيك اب دائما بتكون صافه، بنقعد بالبيك اب نفرش شده وكذا ورا بالبيك اب، عرفت؟ بيجي صاحب البيك اب بننزل، ما يعني ما بيحاكينا شيء، هندي كان. حلو. فيقال بهالقعده من القعدات اجانا واحد من شباب الحارة، ففاتحين سيره البناية والجن وكذا، فقال يا شباب بالطابق الاول ساكن جني ختيار، تمام؟ بالطابق الثاني ساكنين ولدين صغار، بالطابق الثالث في جنيه عاشقه، وهي انا يعني انا وياها مصاحبين taken. ايه. فالزلمه معلم، الزلمة قال انا صار لي يمكن شي سنتين 3 سنين على علاقة مع هي الجنيه، وهي ما عم تخليني صاحب بنت عادية، يعني اذا بصاحب بنت عادية بتضره وبتضرها. فنحن قاعدين عم نقرق، ايه يلا ايه. طبعا هو لا شبك، ايه والله ايه، عم بضحك على الزلمة. لا لا لا، مو انت، عم لك نحن كنا نقرق عليه انه ايه يلا مصاحب جنيه وكذا. حلو. فهو كان معلم اكبر منا بالعمر ونحن كنا صغار، فانا شو رايكم انتم مالكم مصدقين؟ امشوا نطلع على البناية. فقلنا له لا، شو مختمه بالشمع الاحمر، بلا ما هلا تصير يعني يصير عي من ورا، ممنوع نفوتها. قال لي دائما انا بفوت وبطلع بقعد معه بالطابق الثالث. قلنا حلو. صح. فقلنا حلو كتير معلم، مين يطلع يا شباب، مين ما يطلع، مين كذا. في عندك هذا رفيقي اللي دائما بشد معي، سمان، بيت سمان، هو سوري. انا وياه وفريد اللي هو من عمرنا اللي اخوه بالحاره، والشاب اللي بالحاره اللي مصاحب الجنيه، وضلوا الباقيين بال pick up. والله العظيم يا مودي احنا ماشي ما في لا اصوات ولا شيء، فتنا رفعنا الشمع الاحمر، طبعا الاسانسير مقطوع الكهرباء بالماء فمهجور، فطلعنا على الدرج نحن. مجرد طبعا احنا طالعين معلم، يعني صراحة كنا شو صف عاشر هيك، يعني ما كتير يعني في قوة قلب، بس في خوف من الجن اكيد لحد الان يعني. طالعين هيك وصلنا هيك، هو الدرج الاولاني هيك خلصناه، بدك تطلعوا هلا هيك، فنحن طالعين على الدرج اللي هو هيك تمام عند الطابق الاول، ما بنساها هاي الشوفه. ولد صغير، تعرف فيلم The Grudge اللي بيكون قاعد وماسك الحدايد تبع الاعمدة، معلم قاعد فوق طلع فينا هيك، وكله سواد بسواد، عيون حمر مدري شلون. انا شفت هاي الشوفه، طبعا هو قالنا شو ما شفتوا لا تهربوا. طا طا معلم صواريخ، نزلنا كلياتنا من البناية وكذا ومخريطين وهيك. هو ذاك نازل عم يضحك لانه هو بيعرف الاولاد اللي فيه وبيعرف الختيار وبيعرف الجنيه. فانا شفته بعينكم ولا شو؟ تعالوا تكملوا على الثالث. هذا الحكي بعد ما نزلنا وصرنا احنا بالارض معلم، يعني برات البناية. انه قال فك عنا انت وصاحبتك والاولاد والختيار ويعطيكم العافية. حملنا حالنا ورحنا على ال pick up، اخذنا الشباب ومشينا. قصة كتير سريعة وخفيفة، ولكن تاكدت انه في هيك شيء. انت من زمان متاكد انه في هيك شيء؟ انا بحمد ربي انه ما شيبت لما شفت هالمناظر، والله انا شفتهم مرتين شريك وما شيبت. bro انت ما شيبت. في ناس شو؟ انت ما شيبت بس صلات. خذ لك هلا مودي عم ينكت. يعني شبك قصدي من الرعبه. يا الله مودي بس ينكت يا شيخ. المهم فمعلم، انا حاسس تقلب عن جد. فهي البناية اللي لا اوعى شيلها شيلها. لا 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 لا، هي فخار، هي فخار معلم، لا تاكلها. بينكسر كمان الفخار. جرب. ابو جبل حبيبي. يا اخوان شدوا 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 على التكبيس ضروري عشان ال live يضله top، يضله explore. يا زلمة انت قصص اقسم بالله bro، انت كنت تقرا قصص اطفال هي تبع الرعب؟ انت وصغير، قصدي مو قصدي هلا، يعني حتى هي مأثرة عليك هي القصة ولا لا؟ او كنت تشوف افلام رعب كتير مثلا؟ كنت ولا زلت. انت لهلا okay. افلام الرعب حبي نكهات بتجي، انت بدك تختار النكهة الصح. في منهم يا شباب، مين شايف الافلام الرعب اللي هي سلسلة افلام الرعب التركية؟ سجين، دابة. في حبيبي لا تقعد تضحك، روح شوفه اقسم بالله معلم ما بتنام الليل. اوه ليكو جني عم يفوت من الشباك. ما انا شايفهم. مودي شايف افلام رعب تركية ولا ببالك؟ انا افلام الرعب ما بتخرط مشتي ولا بليرتين. روح شوفه بعدين بكره بنحكي على ال live وحياة الله. ولا ب3 ليرات تركية بياكلوا معي افلام الرعب انا. قال ما يا زلمة، شو يا زلمة انت بس في شغله، انت كونك زلمة بتمنتج كليباتك انت حلو، ما بتحس انت لانك بتعرف بالمونتاج فانت عرفان اصلا شو بده يصير او هاي الشغلة كيف معمولة وكيف مساوايه؟ صح، بس عمرك كنت عم تمنتج فيديو كليب وشفت شيء غريب وانت بالتصوير بالفيديو كليب؟ صارت معك؟ هي صارت معي انا. انت عم تمنتج اللقطات بتلاحظ شيء غريب صار، ما مو شخص حرك الموضوع، إيه ولا كان في هوا ولا كان في شيء بيستدعي الحركة اللي صارت بالتصوير. صارت معي مرة بتركيا، كنا عم نصور بغابات والله العظيم. فكرت نزلها معلم، فكرت نزلها انا، بس قلت 200 بالمليار رح يقولوا Photoshop وعامل جو انه عشان يروج للغنيه، ما نزلتها. بس معلم في هيك شيء، ودائما الجن ما بيطلع، بيطلع بالكاميرات ما بيطلع بالعين، لانه العين في غشاء، بتعرف ولا ما بتعرف؟ ما بعرف انا هاي القصص bro، يعني ما بدي اخذ واعطي عشان ما تحسني انا عم اقفل على الموضوع، بس يعني انا بالنسبة لي قلت لك هذا الشيء ما بياكل معي. لك قسما بالله يا زلمة انت ما حتقول الموت ليجيك الموت. استغفر الله. شباب وانتم بالف خير يا رب، ينعاد عليكم بالصحة والسلامة والعافية، كلكم ذوق والله. انا عايدت اول ما فتحت ال live. لا ان شاء الله اول يوم عيد بدي اروح ضحي ان شاء الله. شو حتذبح؟ شو راح اذبح؟ يعني عم فكر يا ضفدع، حسب، يا بطة. ناس شو شو بدي اذبح يعني المعلم؟ شبك يا baby، شبك يا، انا عم بحكي مع ميرا من شوي. اسف والله بالقى bro، كنت عم حاكي ميرا قبل ما اطلع live، لانه bro شبك، في ناس بتذبح جمل، في ناس بتذبح عجل، في ناس بتذبح في ناس تذبح بطيخه معلم، بيذبحوا بطيخه، بتعرف هاي ذبحنا البطيخه وكذا. لا انا ناوي ان شاء الله، ان شاء الله يعني يا خروف يا معزايه. وانتم بالف خير يا اخي. بيت السمان شو اسمه؟ انا من بيت في السمان. دبي. اسمه احمد سمان. جولة؟ لا يا زلمة، طالع هيك اتسلى، اتسامر انا وياه شوي. وقد اذبح rappers قريبا. شو؟ لا لا خلص، ايمن في الجولة تبع يوم الاحد. لا يا شريك، انا ما قصدي عنك انت اخي، مستحيل. اذا فكرت يوما ما ان شاء الله بموت قبل ما... لا والله عن جد، بس انا بدي اذبح. حضرنا حضرنا باب الحارة، بسرعة بسرعة بسرعة، الموقف بده الموقف. يا زلمة والله كل مرة بقول قبل ال live بدي اجهز النغمات، بس المشكلة انه عم بفتح ال live وانا كثير مشلوش ومتاخر. ف التحدي يوم الاحد حيكون، يعني نحن حنفتح 10، حنعمله 10:30 تقريبا. والله يا bro العالم عم تقول لي انه اعمل لك جولة هيك تحمايه، لا اعمل لك بروفا ليوم الاحد. انا ما بعرف صراحة، خايف، خايف، كيف بدي أقول لك؟ DMX خايف، خايف ينكسر خاطرك قبل ما حط لي حط لي حط لي موسيقى بسرعة، موسيقى الشهيد بسرعة. انا حاذبح خروف بس بالشام، مو هون. هون يعني بحس بالشام الله fight تبعه اكثر. الله يتقبل منا ومنكم يا رب صالح الاعمال. خايف ينكسر خاطرك؟ واحد مثلك بيخاف حبيبي، شباك انت نسيان؟ انت نسيان شكلك ولا بذكرك؟ شو بك من يومين طلعت معك 5 دقائق نهيت لك الموضوع يا طارق. يا حبي كان جبران خاطر، انا غامز لهم، قلت لهم مودي صار له زمان ما طلع، عيب يخسر وكذا. حبي انت مفكر انا كل شيء انا كل شيء بال live يكون عندي متكتك على الليبرا، يعني ما في عندي. هلا مثلا، هلا اذا بقول لك فايز يعني فايز. حبي شو رايكم شباب؟ يلا ماشي، انت الفايز. لك يا الله، في نغمة باب الحارة عامل لها like شان ما تضيع معلم، ما عاد لقيتها. هو اسمها الشهيد، هي اسمها اللي بنحطها نحن، اسمها موسيقى الشهيد باب الحارة. في واحدة أحلى، في واحدة أحلى، اسمع لي هي، اسمع لي هي. يلا ولا ما نلعب للأحد؟ لا يلا وحدة هي تحماية بس لأرجيك شو حيصير يوم الأحد بروفا. اسمع هي، هي اسمع لي هي. ايوه. رح ابعث لك الرابط مشان بس تخسر تشغلها. ابراهيم ارحمني. تعال خيو يا اخوان، اللي دخل جديد على ال live وما ما ما share ال live، سووا share على السريع من بدايته، شدوا على التكبيس من البداية، خلينا نخسره ويروح ينام، خلينا نطلع guest ات ونشلشهم. مودي عن جد ليش ما بدك تطلع guest ات يا زلمة؟ وين بدك تروح؟ bro ما خلص، ما لقيت هاي الشغلة، عم شوف ال live ات تبعنا ما حسيت هاي الشغلة تناسبني انا بصراحة، مو شغلتي يعني. وعم يطلع معنا عالم صراحة يعني ما عم ايه غير اللي ما بيعجبك او اللي ما بيعجب اللي هو شبهه يعني، اشتري حسابي كفو. اللي ما بيعجبك اعمل له disconnect يعني، بس مو تقطع تقطع هي ارزاق ناس. الناس اللي عم يطلعوا معنا في منهم فنانين حبي. في لا تشيل الدنيا بشرفك، بشرفك. وينه هذا يا زلمة؟ يلا دقيقة. okay bro، وين كان فريجك يوم كنت بالشارع؟ تعرف قوم تحصيل بالقصبة، صوب القصبة بالخان، فريج تحصيل. يلا ها هيو جاي علي شباب، جاي. كبسوا كبسوا. كبسو ما فيني غير الاسم، بده 5 ايام. انت ليش هيك حاط اسمك؟ شكلك خسران تحدي لحتى اشتري حسابي حاط. عبود كفو حبيب. حبيبي علاوي خادمكم الصغير. انت عندك زمال. ذكرتني بوسام بس حكيتها. وين وسام ما عم يطلع؟ والله ما بعرف، غاطط. كفو يا ابو حسن. يلا خلونا نتعرف من وين، مين من الشام. شو احمد؟ شو بك مشلوش؟ ماشي عم سوي شغله. يلا حيهم. جاهز. انا بحب اخر دقيقة بالجولة بتكون ممتعة. شو اخر دقيقة؟ دقيقة ال double مهم اكثر من دقيقة الجولة يا زلمة. شو قلت؟ ولا يا شيء. عبود وحمزة كفو عليكم. انا ليك صراحة بعد هاي الجولة اخ shit، كنت جاي اقول لك شايفك خس... لك سامية، يسعد ربك، يسعد ربك. خليك قاعد مودي، خليك هديان، خليك اهدى اهدى هديان. اهدى على روق، روق. شفتك تحمست، ما بعرفك، فجأة حسيتك تحمست. يا فروج اهدى اهدى روق. هيك حسيتك والله، مشانك انا مو مشان على شيء. الهدى على الهدى على الهدى. وين ما شفنا حدا. اسمع، بعد الجولة بعد ما تخسر مو شرط انه تزعل وتسكر وتروح، خليك، بدنا نطلع انا وعلي نعمل هيك شوية هيك قصص، خليك. لا لا بدي سكر، بدي كمل شغل، طلعت بس هيك انا هيك سلم عليك شوي وأقول لك جهز حالك ليوم الاحد بس. انت ما عاد تشوفك للاحد ما؟ لا لا عن جد خلص للاحد كل الشغل عندي، كل الشغل. تضيع عروس يا اخي. في مقلب كتير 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 حلو حكيت لنا عنه شامية، لازم صراحة بدل ما تروحوا، يعني لقيت الحل تبع انه تروحوا تحكوا لهم بالكومنتات مقلب، لقيت الحل الابدي للموضوع. حماد لقيت الحل. اسمع مودي، شو الحل؟ شو الحل؟ بنطلع لما عم نطلع ال guest، بدل ما الكل عم يروح، مو الكل يعني، هدول اثنين ثلاثة اللي عم يروحوا يقولوا له انه مقلب، معلم بس يطلع هذا ال guest اغلب جماعتنا بتروح لعنده، بصيروا يشلشوه بالكومنتات، الف باء تاء بطيخ كذا هيك، عرفت انجليزي عربي شل إيه. فبتصير الكومنتات عنده شو عم تطير، يعني اذا عم نعمل في مقلب ما عاد يلحق، ما عاد يلحق يعرف ولا يسمع. حلوة الفكرة. ايه كثير تحمس مودي، حسيت له الفكرة. يعني okay، إيه. انا ما لي علاقة بالمقالة. ايه خلص okay، خليك هيك، خليك استمر الى الامام، استمر. بدي غني غنية، معلش تسمعني ولا تعمل لي mute ولا شو بدك؟ يعني شو هلا عبالك اذا غنيتها حتفوز يعني؟ ما بتعرف. لك كفو كفو والله كفو. تعال تعال حبي، اطلع اطلع. اهدى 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 روق. You're not. والله عطية وقته. مرضى شعب عمره ما راد اسمع يلا في عمق الفوضى. حنورجيه اول شيء الكل ضل شاد على التكبيس لانه مودي غدار. نورجيه كيف ونحن قاعدين بدون غنية رح نفوزه، نفكر انه هو اللي شغل كلمة السر. يا غالب يا تفضل ورجينا. امي 8 7 يا رب هيك في جحفلة الموضوع، خلكم جاهزين. على حق قال شو ديتو حالك مجالك تمشي البابيتو ديسباسيتو ديسباسيتو يا خالد الولد غاضر يلي معيشكم على صيته. والله ربحت العمل غريب. طفي لك يسعد دينك يا شامية يا زلمة، لما يغيبوا الزلام تحضر الاطباق. لما بغيب الصبع بتفلت. لك كفو معلش. شامية وسموكر. احذر شو، احذر شو. مبدئيا لا عاد تهايط، مبدئيا حتى يوم الاحد، حتى يوم الاحد تعال من تمساكت العاب خسار امشي، تعمل لي كاني ماني وكذا وانا وانت خالص خالص حرقت كرتك، حرقت كرتك. طب تلعب وحده ثانية على تسريبه. هيا خليني احتفظ بالفوز، خليني محتفظ. تمام. لا لا انت فايز يا اخي، هي ما دخل على عيني وراسي وفوزها بكل شيء. العب وحده ثانية على تسريبه. يا اخي انت تسريبه شو؟ انا بدي سرب غنية جديدة كاتبها. طب شو رايك اذا هلا لعبتك الثانية وخسرت وكسرت خاطرك وما سربت انت وانا اللي سربت، بعدين بتسكر وبتروح بتنام؟ لا لا تقولي هيك سكرت رحنا، انا على الحالتين بدي سكر يا قلبي ما وما حيكون انام. لك نفس، ما حيكون لك نفس تشتغل بعد ما تخسر خسارتين. لا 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 تخاف، حاشتغل وتوب كمان، ما بتعرف بجوز دسك بعد الجولة. بجوز حط لك mute. okay يلا يلا. يلا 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 دوس دوس. شباب اذا خسرته وصدمته، صدمت عيشته، وعد لسرب شيء من ال track، شيء ما سمعتوه من قبل، شيء ما سمعتوه اليوم تسجل. والله والله 4 بارات مو اكثر، حتى انت bro 4 بارات. okay يا شباب عن جد ما نخسر يا اخي، الكل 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 يشد على الشيرات، الكل يكبس. السيد ادم منور حبيب. ابو حميد الكل يكون تضيف محمد على السريع بثلاثة ال top عندي. يا ابو حميد على ال double كانت. يا شباب عن جد روقوا صح على ال double، هي المعلومة كتير صح. لا لا فك عن المخلوقة يا زلمة، فك عن المخلوقة خلص. ابو يا الجود طارق. كفو على ال share. معلم حزير شو؟ شو؟ اللي حتسربها ال drill ولا شو؟ ما بعرف، محتار. انا عم بسأله عشان انه هو عرفته. حسرب من الالبوم على الاغلب. طب شو شعورك اذا ما سربت اليوم؟ العالم هن الخسرانين يعني، ما حيستنونا تنزل الغنية، ما انا عادي. انا اليوم ماني مجهز، انا طلعت فجأة ولا ولا حدا بيعرف ولا حدا شيء، والعالم كلها عندي يا bro. بس لفهمك شغله كثير مهمة، انه العالم عندي كلها مخبيه امورها ومجهزه امور ليوم الاحد. الاحد يعني انت حتشوف score يمكن ما انك شايفه معي قبل هالمرة، مني مو منك. ليش ما انت اللي حتشوف score ما شفته مني بعمرك؟ ليش ما يوم اسمع لو بدها تشتي كانت غيمت. كانك مستخف فينا ومستخف فيني ومستخف بجماعتي كثير يا زلمة. ناسي اول بداياتك شو عملت فيك؟ مرمطك على ال live. انا والله كنت تخسر ما تقول الو، ما تقول مرحبا، تطلع تخسر تنزل. هن كلهم 3 4 مرات اللي خسرانهم بينعدوا على الاصابع، اما انا اللي مخسرك اياهم لا يعدوا ولا يحصوا. مرة كنت مع وسام، انت وسام تتذكر وكم خسارة بلعته؟ رجعتهم بنفس اليوم. ايوه اللي رجعتهم بنفس اليوم وصرت تقول لي ايه مخسرك 5 يا فهد لا تغششه يا فهد. رجيمك يا زلمة. اثنين على والله العظيم انتوا الاثنين عم تشلشوني. بدي اصير بدي اجيب رفيقي احطه قدامي بال live. ليه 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 ليش؟ ليش الشفا؟ اخ مراد، هلا حبيب القلب، شلونك؟ الاحد جولة واحدة بس. ايه الاحد جولة واحدة شباب، الاحد جولة واحدة، جولة. واسمع مودي، حتى لو فزتك بفرق واحد تقول لي again ومجين وهالحركات السوالف ما عندنا اياها. من هلا ما حاحكي انا عشان ما يقول مجهز كل شيء قبل. خلص ماشي. ما في double، شو بعرفني؟ والله شهاني ما بتشربونه. هلا ما بتعرف تساوي متي؟ لك بيعرف يساوي متي ولك طارق. بس لا انت متي ولا فاضل متي. انقعها هيك بس، سخن المية تنقعها شوي هيك وكبي كبي، ما بشربين انا هدول. ما تنقعها، قل له جيب البريق، قل له يجيب البريق، يحطه على النار، يحط ايديه على الغطاء ويقول 1 2 3 4 5، لما تصير 5 ويحترق يعني اموره تمام. اذا يعني اذا بتحطها لل7 وما احترقت بدك تستنى عليه، واذا بتحطها لل3 واحترقت بتفرط الكاسه، بدك تعد لل5. هون السر، هون اسرار المتة. تعلمتها هي سردة من واحد الله يذكره بالخير، سواق تاكسي بالسجن، والله قسما بالله كنت كاني قاعد مع ابو جانتي bro، عليه قصص ما بتحس، يعني قعدت شهرين ما حسيت، كل يوم قصص شلش كذا وهيك، كان هيك مربي شواربه معلم مثل ابو جانتي بتحسه. واصلا بالسجن ممنوع، لازم تحلق دقنك وكذا. اه يا رد السجون. والله شو تعلمت، شو تعلمت قصص يا زلمة، اقسم بالله بحمد ربي اللي اعطاني نية ايماني، كاني من الاول فرجاني منك انساني. شغلنا شغلنا يا بسرعة بسرعة. شو هي؟ الغنية الغنية بسرعة. عرفتها انت؟ لا لا شغلنا الموسيقى تبعنا تبع باب الحارة. ايه اه لازم تكون جاهزة على الندهة يا زلمة. يا اخوان شو خسرانين؟ قلت لكم خليني نام محتفظ بالفوز. يا الله سعد لك كفو والله، اعطاك ال surprise. احلى تسريب والله، احلى تسريب لعيونك ولعيون شاميه ولعيون الكل. يلا مودي علوبي، نزل لك الاسد ال cute. حاولت. كفو مجود. قلت لك ما في داعي تكسر خاطرك، ما في داعي. ليش الشفرة؟ ليش الحتة؟ يلا يا اخي سرب انت، سرب خليني نسكر. حبي هيا مودي، هذا اللي صار. هاي يعني انا مدير بالك يوم الاحد. لعيون الشباب، لعيون الكل. بس انت يوم الاحد يوم تخسر مو موضوع تسريب، بدك تكتب مثل ما اتفقنا 16 بار. هو اذا بخسر، اذا بربح اكتب، قلنا اللي بيربح هو اللي بيكتب يا قلبي. لا، اللي بيخسر الثاني بيكتب. قلنا اللي بيربح بيكتب ويلي بيخسر بيقول له عن شو يكتب. شو استفاد اللي ربح؟ لازم اللي ربح يرتاح والثاني يكتب. لا ما بدنا، انت هيك بدك، ما انا بدي اللي بيربح، اللي بيربح احسن. خلص okay okay okay. اللي بيربح بيغني، يعني اذا انت ربحت وانا خسرت انا حاجي اقول لك يا طارق انا بدي اياك تغني عن سيارة، بدي اياك تغني عن كذا وكذا وكذا. قام انت حتقول لي ماشي okay. وشو هالمرة؟ لا 4 ولا 6 ولا 8، هالمرة 16. 16 okay. بس انا اتمنى، لانه انا بعرف حالي يعني ان شاء الله، انا جماعتي كلهم ترى حكوا لي انه خلص مودي يوم الاحد ودع لا تخشى شيئا، قلت لهم كفوا عليكم. فانا خايف عليك انت تكتب لا انا اذا فزت بدي اكتب 16. bro شو بك بدك تكتبهم؟ لا لا ما حل عني يا زلمه، قاعد اكتب. لا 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 لا، هيك لازم بالمره. اسمع، ليش ما اكتب البوم على ال live؟ بكتب البوم. مو مشكلتي، ما فيك تكتب 16 على ال live، انا فيني. بس يعني ليش لا اقعد احط mute شي ربع ساعه، نص ساعه، حسب الوقت. عادي عادي، فينا نعمل شغله انه نحن بس لا ما حلوه هي حلاوتها انه مودي انت بس عن جد bro، بتعرف انت الكتابه وحي، يعني يمكن لانك على ال live خلص انه ما تكون مثل لما تكون قاعد. شغله ثانيه، فينا نعمل شغله ثانيه احلى، وانا بشوفها الافضل، انه اللي بيربح حلو الثاني بيعطيه الموضوع، وهداك بسكر ال live ومعه 3 ايام لينزلها فيديو على التيك توك. شباب يسعد ربه، ها شو هالافكار يا ابو الافكار. يلي بيربح، يلي بيربح والله كفو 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 كفو، تعطيني موضوع انت عن شو، ومعي 3 ايام انا لاكتبها وصورها ونزلها على التيك توك. bro والله الفكره نار. okay مو 3 ايام، يوم 24 ساعه. 3 ايام، 3 ايام خلص، ما دام بدنا نقعد نشتغل عليها ونشتغل، لا تطلعها شغل هات ايدك والحقني يا سيدي. okay تمام، احسن من ما نقعد نحط mute وجماعتي يملوا او جماعه يعني بصيروا بيطلعوا من ال live حبي. خلص ممتاز هيك. بس انا برايي عن جد bro خليك واقعي، اللي بيخسر هو اللي بيكتب. انا مش انت بتكتب، انا بدي اياك انت تنزل يا زلمه. bro لا لا، مو اللي بيخسر bro، اذا بدي اخسر العالم حتخسرني اصلا، او العالم حتخسرك اصلا مشان يسمعوك عم تكتب. اما لما بتربح انت هيك عم يعني العالم اللي بتحبك اللي عم تدعمك بدك تكافئها بانك تكتب لهم شغله هن ينقوها. هالانسان دائما بيقنعني والله. يعني وانا انا برايي يعني اللي بيخسر ينقي موضوع الغنيه من الكومنتات، يشوف شو اكثر موضوع عم بدهم اياه بالكومنتات ويقولوا. يا جماعه والله دائما عم يحكي لي كلام يقنعني فيه، يعني صراحه كل مره انا بكون مصمم على رايي مثلا بيبلفني. لا ما ببلفك bro، انا بقنعك، ما ببلفك، بقنعك. إيه لا لا، ما هو البلف انا ما بنبلف غير. لا في فرق bro بين البلف وبين الاقناع بشيء، يعني انا عم بعمله، عم بحكي مشان هلا شباب، في فرق بين البلف وبين العلف وبين الالف، الثلاث شغلات، وبين الطرم وبين الطرز وبين انسى انسى. اسمع اسمع، اسمعوا لي التسريب شباب، اسمعوا لي التسريب. التشريب. بس روق شوي، انا عم تجيني رسائل على الواتساب من المفتي، خير الله، من الوالدة ومن الاهل ومن شو؟ okay. حط بهذاك الابريق الثاني. انا راح اشرب كفه مي شباب. في بارات، في بارات اليوم تسجلت، انا ما سربتها من قبل مع انه صح. قليل البارات كثير الكارات. قليل الكارات كثير البارات. شو ناطر مني ورثك تغسيل الموتى؟ كولو، تحية لكولو بغيابه وبوجوده، بوشه وبقفاه. خلص خريتك انه okay. المهم يلا اسمعوا لي هالكم بار، مع انه يعني حسيت اني تحمست، حمسوني، تحمست لانه معلم صارت الغنية كلها مسربه، كل live عم مسرب. خلي قلبك قوي، خلي قلبك قوي، دائما بفوت بمشاكل ولك يا زلمة اقسم بربي انك منور يا زلمة. team X، اذا بظهرك موجود team X لا تخاف من خلص بقى، خلص روح علي، شو بك؟ روح يا زلمة. طيب، تعال تعال، مغلب مغلب. علوش اسمع لي هالمقطع علوش، انا كنت عم عليكم. السكرين. علوش. السلام عليكم. كنت فاتح انا live، فانت مو قلت لي جايك انا 10 دقائق؟ كفو كفو، مو قلت لي جاي بعد 10 دقائق؟ قلت تسلى بمودي، خسرت هيك جولتين على الماشي انا والشباب، فهلا رح سرب وهيك يعني تسلايم ولا شيء، عرفت؟ طالع صوتك نظامي. نكشنا اسناننا على السريع. علوش علوش، الاحد بتمنى انك تكون عم تتفرج هيك، تفضي حالك بهذا الوقت وتكون عم تشوف شو حيصير بصاحبك حبيبك. لحد الجولة مو؟ الاحد الجولة، هي الجولة. اسمع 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 اسمع، حدا يدعمه ما بعرف شو، خلص الدعم على الكل، لا تقول لي ممنوع هذا يدعمك وممنوع هذا يدعمك، خليك هيك، مين ما كان يدعم مين ما كان. ايوه. لا لا هذا الحكي okay، بس كمان مو، اسمع شوي صراحة، يعني صراحة bro، من هلا عم لك تجي هلا تزت لك اسد، ما زابطه، ما زابطه، ما زابطه يا bro. يا ناس يا عالم يا هو. بركي انا زتيت لك اسد. هلا بس سؤال، بس سؤال اخي انت ايه، انت موافق انا موافق. بس سؤال، بس سؤال، شو؟ انا زدت اسد لطارق محسوب؟ اذا بزت فهد اسد لإلك بينحسب؟ بينحسب هذا، هذا بينحسب طبعا بينحسب. طب خلص، ما كل شيء بدكم اياه مباح، الواثق من نفسه وبجماعته ما بشك بالموضوع. فانا اسمعوا شوي، رح احط لكم mute شبه ثاني لان اليوم سجلت البارات. bro بتعرف يوم الاحد شو حخليك تشوف؟ حتشوف هون على ال live جنوب افريقيا، حتلاقي الاسوده ما عم تطلع، عرفت شو؟ هيك. طب انت بتعرف شو رح تشوف يوم الاحد؟ رقم 2. حتكون احنا فاتحين ال live شي الساعة 10 بالليل. حشوف ورود. رح نكون شايفين، يا اخي لا تشلشني، حنكون فاتحين ال live الساعة 10 بالليل، بس قسما بالله لتشوف نجوم الظهر هي بالليل. شغلها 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 الموسيقى بسرعة بسرعة. لا يا الله سكرت، لا يلعن ام الشلش يا زلمة، حطها هنا. معلم بتعرف شو بدي اخلي ايدي جاهزة على ال space لانه بعد بدقيقتين ما عاد تزبط. يلا اسمعوا شباب، اسمعوا التسريب، اسمعوا التسريب يا اخوان. هذا وين الغنية يا زلمة؟ انشلشت انا. الساعة 10، الساعة 10 حيكون توقيت اوروبا يا شباب. طالع انت عن الكتم. انت عامل كتم. يلا عم بيحمي على اساس. فكرته عاملنا كتم، طلع هو عامل كتم غبي يا زلمة. شو صار معك علي؟ يا اخوان الحسابات ما بعرف ليش عم تطير، خلص هذا حسابي الاخير، شو بدنا نعمل؟ انت رد عملت حساب جديد هلا باليومين؟ ما هذا الحساب رجع طار ورجع رجعته لهذا الحساب. okay، حلو حلو، منيح رجعته. منيح رجع، بالغلط رجع اصلا، كنت فاقد الامل. زين مصاصة بدها مصاصة. نحاول نطلع شفاف طارق. طلع الروح. انهبل انهبل طارق يا اخوان، والله العظيم ما في شيء مو طبيعي على البني ادم. زين شو لا انهبل انهبل العجي. تخيل هو عم يتمرن عليه، تخيل عم يغني الغنية، تخيل عم يغني الغنية. مايكل جاكسون. تعرف شو bro؟ تعرف شو؟ وانا عم استنى ابو البر يخلص اللحن. خلصت؟ فانا الغنية جاهزة على ال riff، عم ضل غير فيها، طور هون، امسح سطر وحط بداله سطر، زيح سطر ونزل بدال. فهلا انا بدي شغلها، هي النسخة هي الاخيرة اللي اليوم سجلتها يعني، فراح تنشلش الدنيا يعني، حاسس انه في سطور تغيرت. فاسمع يلا شباب، اسمع اسمع اسمع. هيك ليش يلا. كانوا يزحفوا بالشات، ما دام اكبر من هيك ليش لا اتحدى بالشات؟ بحب يلعب مع طارق بس ليكد عليه بنشات، وانا فاقد الرغبة خالص لو اجاني بكلبشات. زعلوا ما عطيتهم سالفة راحوا نزلوا دسات. لشو لضيع وقتي لشو لتحدى اولاد؟ بلا مليح وقف طلع من دمه الزبد. استنى حاجة تحكي بس لانزل على البلد، امسح شوارع سوريا فيك وتنحسب علي ولد، وروح حكي اصحابك اطلب من ربك مدد. هي كم بار بس صراحة ليك هي مسربها يا صراحة. بل هي مسربها من شي شهر انت ما انا بس ما- ما ما- دس شغلات. مو طارق؟ ما حسيت اني اعطيتها حقها، جا بالي ارجع اعيدها صراحة. مو مسربها انت من شهر؟ okay عن جد ما حسيت اعطيتها حقها يا زلمة. ليش صاير عم كربج على ال live؟ انا نفسي اعرف ليش صاير عم كربج، اقسم بالله طالع بكل قواي العقلية. اعتبر حالك عم تحكي معنا مكالمة فيديو. اسمع اسمع. اعطيك حركات. علاء تفضل. استنى اسمع. علاء تفضل انت وياي ولا ما شي رسال. والله لولا الحياة كانوا سووا لي تمثال، نفس اللي يسبوني اليوم كانوا يزحفوا بالشات. ما دام اكبر من هيك ليش لا اتحدى بالشات؟ بحب يلعب مع طارق بس ليكد عليه بنشات، وانا فاقد الرغبة خالص لو اجاني بكلبشات. زعلوا ما عطيتهم سالفة راحوا نزلوا دسات. لشو لضيع وقتي لشو لتحدى اولاد؟ بلا مليح وكف طلع من دمه الزبد. استنى حاجة تحكي بس لانزل على البلد، امسح شوارع سوريا فيك وتنحسب علي ولد، وروح حكي اصحابك اطلب من ربك مدد. تكفى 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 يا الغالي تكفى. طب انا فهمت من الغنية انه في اولاد، يعني لها معنى الغنية ولا كثير إيه؟ حبي، لازم تفهم انه في اولاد معلم في كل مكان. انا حاط mute shit bro، انا حاط لك mute، الله لا يفضح حدا. حط لي mute يا طارق. رو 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 رو. لك مو حاط لك mute الك، حاط mute لمودي يا زلمة. دعمة. متى رح تنزل الغنية شباب؟ على 1 الشهر يوم السبت. شغلي الموسيقى، شغلي الموسيقى بسرعة. حاط لي mute. ما كان هذا mute يا طارق. يلا كفي عادي. okay سعد حبي، وعد وعد وعد، بعد هي اللي حتنزل هلا ال old school في وحده مثل مجبور واقوى حتكون وراها لازم، وبعد ال new school اللي حتنزل اللي هي هي حتنزل ليل وسيجاره، بعد ليل وسيجاره حتنزل ال drill اللي هي الحياة يا اخي مش حلوة، هي سمعتكم اياها مرة، وبعد هي خريتها كانه. تفضلوا يلا. لا لا حسيت حالي اخذت ال live لإلي، حقكم علي. شو حابين نعمل؟ شاي، قهوة؟ خلص بكفي، عم تحرق على حالك يا زلمة. بظني اعلمك بهي الشغلات انا يا طارق يا زعلان. بالعكس bro، بالعكس، انا حاطط خطط لقدام، بس لازم انه يعني الناس تكون على دراية بالموضوع، لازم يعرفوا هن يعني انه شو بدك، عرفت شلون؟ بس على غنية غنيتين انت ما شاء الله طكيت كل الاغاني يا زلمة. يعني بكره اذا واحد ليش شفرة سالك ليش شفرة، شو بدك تقول له انت؟ هلا اسمع. مرحبا. اهلين. كيفكن يا شباب؟ تمام الحمد لله، كيفك انت؟ ماشي الحال. إيه، شو اخبارك؟ اخباري منيحة، وانت اخبارك ايه bro؟ انت مصرية ولا لبنانية؟ مش فاهم عليك. انا لبنانية. من وين من لبنان؟ من جنوب، وانت؟ انا مش من الجنوب بس كنت بالجنوب. هو هيك، هو هيك، هو هيك يا سالم. واحد هيك حيكون، واحد هيك، واحد هيك، واحد هيك، واحد حب، واحد diss، واحد هادف، واحد حليب. يا طارق ممكن تحترمنا، عم نحكي مع بعض انا والمخلوقه. انا اسف بس على مين قصدك؟ قصدي على النور. Sorry نور، انا ما انتبهت، انا ما انتبهت، حقك علي، بس كنت عم بحكي مع الجماعة عندي. منورة ال live والله. شكرا، منورين بوجودكم كلكم. اسمع مسمى يا زلمة. هيدا علي سعيد، هيدا علي مغني من لبنان، يعني زلمة ما شاء الله. اذا بتحبي تسمعي شيء من علي هلا بنسمعك. ايه اكيد. محامي كلسوني. بس لازم تاخذي موعد، لانه علي مو يعني مو ايمت ما كان بيغني، حسب جوه وكذا وحسب المواعيد. شكرا يا كلسوني، شكرا. والله في داعم اسمه هيك. ما ضروري تتشكروا. عادي. لا، شو ضروري. يعني لا، مش ضروري. لا مش ضروري. خلص المرة الجاي ما بتشكرك. صراحة يمكن بوجودك عيب عليك يا علي فعلا، بس يعني علي شوفي شيء طبيعي. بس هو عادي يعني، علي بحب هيك انه على ال live كيف بدي اقول لك، يعني بحب يقلل من احترام القصات، ما بعرف ليش، وهي مشكلة عنده شخصية لانه هو نجم، فعلى باله انه الناس كلهم يعني ما بعرف ليش شفت الحال، ليش الشفرة، الشفرة ليش؟ ممكن تسمعني؟ نور ممكن تدخلي قلبي؟ اسمع مودي، اسمع يا زلمة، شو مالك مودي معصب يا زلمة؟ انا عم بس انا اكثر واحد عم بسمع فيكم. مودي طلع نص الألف 500. محامي كل هذيك الكلمة عرفتها؟ شو؟ اسمه محامي كلسوني، شايف مودي قال لي شو يعني اجباري لازم احكي الكلمة، انا ما لازم نذكر والله. ايوه اجى لعندي زدت لي ورده محامي كلسوني، كفو عليك. طب ليش عم تحكي اسمه انت؟ يا صح البنت معنا على ال guest، يا الله نسيت. اسفين يا نور والله العظيم انا بعتذر منك. فعلا انك بلا ذوق يا زلمة. ايه والله انا بلا ذوق. خلص ملقت السيرة. خلص عن جد ملقت. مودي يضحك يضحك يضحك، ما عندك حلين، يا بدك تضحك يا بدك تسلم. الموضوع يعني السيرة ابدا مو مضحكة. عن جد يا زلمة. انبسطت، هي ضحكت. لا اذا بدك تضحك رح ورجيك رمز ثاني من رموز الاصابع، الا وهو. طب يلا بعتذر منكم، سلام. تعال لا لا لا، شو مفكر بفوت على الحمام مثل الطلعة منه؟ ما انتو مو هيك الواحد بفوت وبيطلع، ما في، بدك تسمع اللي عنا قبل ما تروح. بكيفي live وحرة فيه بكيفي. ان شاء الله. نعم؟ ان شاء الله يفقعوا اظافرك. بكيفي. انت هلا صرتي محسوبة علينا بالمناسبة. شوف الضحكة، كثير الضحكة fake، يعني انه كثير الضحكة حسيت انه عم تسلكي، يعني ليش عم تسلكي؟ انا ما بعمل شيء. فوت جولة طارق. انا ما بعمل شيء. يا خيي ما بدها تطلع، بدك تلعبي جولة ولا بدك تروحي؟ عم بعمل accept، مش انا اللي عم بعمل. sorry ظلمتك. يلا هي الجولة انت مع لا يا زلمة صار لي ساعة متخانق معها، حطيتوني بفريقها يا زلمة، انا بدي اروح مع علي ومودي بيروح معه. شو مال وشك يا علي؟ والله ضربتني ما شاء الله حواجبك. ضربتني وشي الشمس. على فكرة ليكي انا مثل المسلسلات التركية حواجبك. الله حيو طرو. والله الله حيو الحسكي. ما بتزعلني لو شو ما حكيت، ما بتزعلني. معلش عن اذنك نور، انا عندي سؤال طارق، شو بيخطر براسك؟ يعني شو خطر لك؟ شو دخل المسلسلات التركية بالحواجب؟ bro بهدي عليهم نسر ما شاء الله. والله بهدي عليهم جمع. هيك طارق حبيبي. مثل حواجبك يعني؟ كان جدي، عفوا مو جدي، كان موجه المدرسة عنا، الله يذكره، الله يذكره بالشر مو بالخير، كان دائما يضربنا. المهم فهذا الزلمة كان يفوت لعنا، كنا هون شو بسوريا صف ثامن، انا درست سابع وثامن بسوريا، فكان يفوت كان يقول واحد كن مدرسة، واحد كن اي مدرسة؟ اقول احنا مشكلة شو هلا كنا بالغين يعني هلا خطوا الشوارب، فهو شو يفوت اي مدرسة؟ شو ما بدي اقول لك اسمها عشان ما احكي، عشان ما ينعرف مين هو الزلمة. المهم والله باي مدرسة مشان الله، بيني وبينك يا اخي، بيني وبينك يا اخي طارق، اذا بتخسر بدك تقول شو اسم المدرسة. okay شباب ليك هلا لا ماني موافق. شوف اذا بتخسر لا لا، اذا بتخسر تقول اسم المدرسة، لا تقول هلا، يا اما قل لي قل لي. سلامات يا حجه. ال double يا شباب، هيروح ال double. شوفوا شوفوا كان يفوت على الصف، كان كل واحد شواربه معلم يا دوب باينين، الحمد لله يعني اول بدايات مراحل. الله حيو حسكه. اوه كلمة من هي، فمعلم يفوت هيك بده يبهدلنا هو، لك انتو شو؟ واحد كن شواربه بكتف جمل، ومعلم يصير يحكي مع هو ما بعرف هو من اي محافظة، فكتير كان يهزئنا ويمسح فينا الارض. فالمشكلة مو هون، المشكلة كلها مو، يا ريت هون كانت المشكلة، يا ريت هي المشكلة والله العظيم. شو مغزى الموضوع؟ المغزى ما في صراحة ما بعرف شو، ليش فتنا لهون نحن؟ شو ثواني، عم نلعب على حكم ولا على شرط؟ شو وصلنا لهون؟ ايه الحواجب، الحواجب، فكانوا يعني ايامها. على شرط، على شرط. الله. طارق، يا طارق. انا عاوز طارق، انا عاوز حاجة مفيدة بكل هذا الحديث. شوف هلا مو اذا فايزني بسكورك تجي انت وعلي تشوفوا حالكم على، خلينا ساكتين هلا مودي مشان ربكم. شو اللي عايز؟ انت حكيت كلمة مفيدة من اول ال live، ما اعطيتنا ولا كلمة، انت بس يا زلمة بس قاعد. على حكم ولا مش على حكم؟ بلا على حكم. كون جيبوا بيضتين، كل واحد فيكم يجيب بيضة انت ومودي. تسلقوهم، كنت تسلقوا البيضة على الغاز وتعملوا سلطة قدامها وتاكلوا. تحملي تحملي. ايش فيها طيب ما يا اخوان والله تكبسوا، والله score بنجاب بالتكبيس، كل واحد كبس فوق ال 16000 مرة. لا والله عن جد بس كبسوا. أنا إذا راحت أصابعكم. نور يعني لا لا لا. كنت بدي أحكي شيء في مثل عنا. والله منورة يا نور، والله النور نورك. شوفك عن طارق كلسوني. والله النور نورك يا نور. حرام البنت عم تقول وين انا؟ انت باكثر live غلط، بس لا والله كلنا محترمين، بس روحنا حلوة رياضية، عرفتي؟ بنحب نمزح، ناخذ ونعطي، وابشاكوش على سن ورمح. نور بدي اسالك. لك يا سعد، الله يسعدك يا سعد، يسعد ربك يا زلمة. عود مودي، عود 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 على حكم طبعا مثل ما حكينا. لا ما حكينا، ما قلنا شيء، ما لا اتفقنا. حكينا. انا ما حكيت، علي اللي حكى. لا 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 تقلي ولا تقلي، لا شريهان ولا نيلي حبيبي، حتحكم حتحكم. حلو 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 حلو. سارة منه. بعرف بعرف. المهم سعد نزل لك العاب نارية معلم، شلش الدنيا على ال live. هلا بحب لكم يا علي او مودي، واحد من بيناتكم بده يسمعني شيء انا ونور، طبعا شيء يكون يليق بمستواي انا ونور. صراحة ما في مستوى، بس نلعب نخسر نلعب نخسر يا زلمة. والله كواكن شواكن سدد في مرماكن سعد. وقبله مين؟ بغياب الرزلام اجتك شامية. بكره مين؟ ديريه. واللي بعده حمصية. لا والله. يلا يلا غنوا، شو عم تستنوا؟ روح علي روح. مودي. مودي مودي سمعنا سمعنا مودي. حلو الشعور بس تخسرين لمودي. يلا. حلو الشعور كثير بس انت اللي تخسرين. حكيت، انت اللي فنيت الاحكام والشروط، وانت جايب score اكثر مني. نلعب على جولتين، نلعب على جولتين. ما زبط. حلو هذا الحديث حلو. يعني والله شوف بدي لكم شغله صراحة وحياه ربي ما في مستوى لحتى نلعب مرة ثانية، لا عندكم ولا عند نور، انا اسف من الجميع، لكن انا اليوم حكمت ال live خالص. اكثر شعور بحبه بالدنيا لما خسر مودي، اكثر شعور بنبسط لما اشوفه مقروق. وعلي علي والله العظيم عندي الموضوع اليوم، بطلع انا وياك بنشلش الدنيا كلها، لا تاكل هم. فوت جولة ثانية فوت. حبي انتوا الاثنين ما عندكم مستوى، نحكي بصراحة يا علي. ثواني اشير. انت اللي عندك مستوى اسم الله عليك. انت مين حكى عنك؟ انت ليش مين؟ لك يسعد ربك. طلع مودي عم شهد شاهد من اهله. انت خلينا نحكي كلمة من وقتها 5 دقائق ما وقفت تمك عن الحكي. ملاحظة قلة الذوق بس معلش يلا. شو ترى اذا انت ضاربه باراسيتامول وطالع مهدي احكي انفعلي، انت طالعه نايمة ترى. بوقفك عن الحكي لاحكي. انت حطيتي منبه لتصحي؟ انت لهلا نايمة؟ معقول تكوني نايمة؟ حاطه منبه؟ نايمة نايمة بس شفتك انعست. تفضلي سمعينا سمعينا سكوت. لا والله سمعينا شيء من عندك يعني عن جد، ترى انت طالعه مع فنان. بتغني راب انت؟ بتغني راب؟ لا. بتقولي بتغني راب. الحمد لله مين لو بتغني راب كانت شلشتنا هلا. يلا شوفي انت طالعه هلا مع فنانين مودي العربي وعلي سعيد، الاثنين هلا حيسمعوكي شيء، بما انه انا وياكي فايزين وفريق واحد، لعل وتحترمي هالشيء انه انا وياكي فريق واحد. انت عم تقول ما عندي مستوى. لك بالعكس انا عم اقول هيك. مستوى مين ابو مستوى؟ انت عايش بجو الفيديو. جابت لك حقك. اي والله جابت لنا حقنا. انا عم بقول هيك يا نور كرمال حمسك وحمس جماعتك، كرمال ترفعي معي كتف انا والشباب، لانه مودي ما له امان. ولا العالم عم تسال انت من وين بتطفي. طارق انا بحس طارق يعني ما بعرف روح يعني الناس هوايتك عم يسالوني من وين بيطفي، وين الكبسه تبع الطفي. هوايتك لك انه علي باين عليه باكستاني، بس زلمه من فلسطين. الله يسامحك عرس. شبههم الباكستانيين بس معلش. جد شو قصدك الباكستانيين مو مسلمين ومو بشر يعني؟ لا يا زلمه، احلى ناس، اقسم بالله اني بعشقهم. ليش يا يعني؟ يعني شو؟ عنصري، عنصري، واحد عنصري. يلا لا تعملوا لي مثل وسام تيكت، تحاولوا تشوهوا صورتي على ال live هلا. انا كل الناس، انا الباكستاني security البنايه بيحلف براسي. انت صورتك مشوه بدون ما اشوهها. يا زلمه انا بلشت تنزعوا لي مزاجي، كنت مبسوط عن جد، لا تنزعوا. لك انت شريكي صح؟ قال مودي انت وينك مالتك؟ مو طالع غير راس. مودي كل شوي عم يغرق اكثر، اخر شيء بيصفوا عيونه معلم، بعدين بيخلف. زبط هيك زبط. زيرو، thank you. أوبا، نادين. حالشبشب ضاع احد كم مصباح. العقيد ويلي وصلوا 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 يا والله يا طارق. اخوان، لانه امبارح رحت على المسبح. شباب حركة حركة يا كبسوا زلمة. شيروا عن جد، الكل يسوي share لل live، الكل يكبس عادي حتى لو خسرنا. جبران خاطر، جبران خليل جبران. شو بدنا نخليه يعمل ولا هيك بنتعادل بصفة واحدة ما عليه؟ ايه اذا تعادلنا لا هاي شو بصفة واحدة بتكونوا فايزين فرق اثنين، انتم شو بكون؟ لا شبك تعادلنا، نحن تعادلنا هلا تعادلنا. مع البنت، ايه مع البنت. اذا ربحنا هاي الجولة احنا بنكون متعادلين، واذا تعادلنا بنلعب فاصلة، واذا تفاصلنا يعني احتمال يصير نصيب، يعني احتمال يصير نصيب سيد بين ادم حبيب القلب. okay هيك طالع ولا مقصوص؟ شباب شو رايكم نصير نفتح ال live على هي الخلفية؟ قلت لك ما بترد علي، بس شو اقول لك يعني؟ الخلفية تبعك. وليه؟ وليه؟ استنوا شوي، استنوا شوي، استنوا شوي. انكسر الضوء، ليش هيك؟ انكسر الشر. الخلفية تبعك كل ما كان سودا كل ما كان احسن طارق. بالله؟ ايه هيك صارت سودا على الاخير. بس ثواني ثواني ثواني، بس زي هذا الضوء شلشني يا زلمه. Please. بدي لخ اوه هاي لحالنا طارق. شو؟ تلعب وحده على انك تسكر، انك انت بعد هذا ال live بتضل فاتح وكل شيء لتسكره، ما بتفتح ليوم الاحد اذا خسرت. شو خصك فيني؟ بركي انا جماعتي بيشتاقوا لي. يا اخي انا عم بدي العب انا وياك، عم بسالك تحدي، بترضى ولا لا؟ عادي قل لي لا اذا ما بدك، عادي. اذا خايف يعني عادي قل لي لا. ارجع مثل ما كنت طارق. انا برايي طارق اقبل. ولا كفو اذا خسرت تسكر ما تفتح ليوم الاحد، ليوم التحدي. شو رايكم شباب؟ اذا قالوا لي لا صراحه ما راح العب، اذا قالوا لي لا ما راح العب. Okay خايفين يعني. طيب بسيطه. مو فايزين يا زلمه، اخذناك روح رجع اربع مرات اليوم، شو اللي يا خايف؟ bro يا bro. والله شيء اكابر هيك، خلص رح صير افتح هيك. نور على جبل حكم. بدك ضوء وراك بس مثل هذا اللي فوقي. بس هون البياض لازم يكون هيك، فانا لازم اعمل هاي الحركه. بس ثواني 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 ثواني، معلش اعطوها فرصه المخلوقه تحكي ولو شوي. بالضبط انا هذا عم بحكي. بس شوي بس شوي. تفضلي. عبري عبري عن حالك اللي جواتك، تفضلي. نور تفضلي، الميكروفون معك، ومعك دقيقه من هلا لينقطع الاتصال، تفضلي. انتبهوا من الجحفله تبع طارق، انه هالطارق بيخوف. خلص خلص الوقت. تفضلي يا نور. استنى، وين وين لسه في يا سعد. لا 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 يا زلمه غير، اقسم بالله انك كفو، يعني كنت اعطيه الجوله جبور بخاطره يا سعد. والله يعني يا عيب. سعد. والله عيب، هي هيك هي اصولك، هي اخر اخر شيء. قلت لي اذا بتلعب ما بلعب هاي الجوله، انا برايي انت سكر ليوم الاحد، روح ريح وروح حكي جماعتك حبي، روح. لا لا روح. بدي لعبك اياها، بدي لعبك اياها وحتسكر ليوم الاحد. يا شباب الكل يضيف، بالله عليكم الكل يضيف سعد وشاميه وكل اللي بال top ضيفوهم بيستاهلوا. يعني مودي شو بك يا حبي، صرت خسران خمس جولات انت وعلي. bro معلش انا حابب اخسر، ومعلش انت اذا بتخسر بدك تسكر وما تفتح ليوم الاحد، ليوم التحدي. والله انك ذيب يا سعد. لا ما بدي حبيبي، شكرا. خلص تمام، قل لي انك خايف. مين عنده؟ شو اللي خايف bro؟ انا مشان والله مشان صحتك، 6 مرات تخسر ورا بعض، شو بدهم يقولوا الناس عنا؟ انا بحب اخسر يا اخي، انا بحب اخسر. بكره هلا اذا راحوا قالوا سالوا عن مودي بالتيك توك بدهم يقولوا خسر 6 مرات، مو عيب؟ عادي يا الخوي، انت اللي خسرتني مو حدا غريب، بسيطه. طعجتني والله طعجتني. شو baby ارضى؟ نور احكي نور. شو يا شباب نرضى؟ انا برايي نحتفظ بسلسله الانتصارات، الله يسعد ربكم وخلينا نكون هيك. انتوا دايما بتطلعوا رباعي مع بعض؟ هذا مودي شاف حاله مشغول ليوم الاحد، بده يعني كمان انا هلا شكله هو معلم بده يعني يضل يوم الاحد مسكر لا حبيبي لا، انا فايزك 5 مرات، روح. لا مش bro ما دايماً. شاء الله عنك كثير قوي انت، يعني الوضع عندك فالعاب قوي قلبك يا اخي. وانا شو بدك شو بدك، انا بسكر، انا على الحالتين عم افتح ليوم الاحد. ما هو مشان هيك حط هذا الحكم، انا عرفان، انا عارف. ما بعرفه لك، انا اللي بعرف ال bro. مالك فيها معناتها يا صاحب. حبيبي تشرفت فيكم حبيبي. جميعا. bye نور bye. والله عيب يعني، عيب، شايف الناس عم تحكي والله العظيم ضلت قاطعينا ونحن عم نحكي يا نور. يا زلمة خليها تروح يا زلمة، عنا والله العظيم عيب، والله احنا احترمناكي. والله يلا. نحن حنضيفك عشان عشان شوفي هالمرة عن جد لا تواخذيني، بس علي ومودي ما بخلوا دور لحدا، المرة الجاية بس اطلعي نعرف نحكي اكثر ان شاء الله. انا ضفت علي بس. والله بيستاهل علي ابن حلال والله. سلك. يلا سلام. صراحة صراحة احكي لك بصراحة، روقي شوي، اذا ما حتضيفينا فحتوفري يعني ممكن. بعرف حوفر، وانا حوفر حكيك كثير الزايد. والله انا حارتاح منك صراحة كثير. خلص طارق بغار يا زلمة، خلص. يلا bye. خلص طولت ولا انزل، يلا bye. والله منورة منورة صراحة. يا شباب هيك علموكم يعني تحكوا مع الجستات. يلا بدكم شيء؟ ها تعال لك كلمة، انت زتيت كلمة من شوي، لا تفكرني نسيانة. لا تقول انا خايف فوت الجولة السابعة. خلص okay مثل ما بدك عادي. bro والله انا كرمالك، روح روح نام. خلص روح. okay. روح يا مجروح، تيجي المرة الماضية تطلع وتعمل لي فيا انا كنت مسكر وفتح، روح روح. ليك ليك الناس عندي بتقول لي والله مناقشت معك حسسوني ربحت مليون دولار يا صراحة انا زلمة. مالي مبسوط بهالخلفية الخرائية. ولا انا على فكرة، انا متعود على غير خلفية. القديمة متعود عليها حبي، احلى. ايه خلفيتك القديمة احلى والله. والله مناقشت معك يا علي، شكرا حبيبي يا محمد. يلا بشوفك الاحد طارق. عن جد من بعد خلفيتك ما في على ال live. انا لا علي هو عم يقول مدري شو كان عم يقول، ف والله سعد لي ربي يا زلمة الخلفية، شوف خلفيته شو بيضة. يوم الاحد في تحدي شو بيضة يا زلمة، يسعد ربه يا زلمة. الساعة 10. الله يبيض وجهك. لا تنسوا. الخايف طارق، الخايف اسمه. حضر لي شو؟ يلا بدك شيء، بدك شيء؟ استنوا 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 مودي. هذا style رد رمي الكلمات قبل ما تمشي. لا يا مودي، لا يا شريك. الحكم على شو الحكم؟ bro على يلي بيخسر، يلي بيربح بده يكتب 16، يعني اللي بيخسر، يعني اللي بيربح بعد ما نسكر معه 3 ايام ليكتب 16 سطر، الخسران هو اللي قال له لا تشلشوا، لا تشلشوا، عم بسألك شو الحكم، هي اللي هلا خسرتوها. مو هاي، لا مو هاي. عم نحكي على الاحد حبيبي، هي تبع هي راحت، ليك راحت اللي كانت معك راحت. طيب يلا ماشي، روح روح. انا بقول له لا، خلص ماشي. عرفت كيف؟ خليك عم تطلع guest ات، ليش رايح؟ طيب خليك. bro بدي سكر، قلت لك لعبني على هي تبع التسكيره وما بدك، خلص على راحتك، خايف مرعوب. انا برايي انه لا حرام، مو مشان شيء والله. ما عم تقدر تتنفس يا مودي، والله مشانك انا اقسم بالله بكره بسالوا عنك شو بدهم يقولوا؟ طبعا عليك. خلص ملقت النكتة، روح عشتي يا هند. بس سؤال هند، سؤال. نعم. اول شيء كيفك؟ هند قتيلة حمزة. بسألك سؤال بس، هذا رفيقنا تمام، لعبنا معه اول جولة خسر، صرنا مخسرينه 6 ولسه بده يلعب السابعة، هل انت مكانه مكاني بترضي تلعبي السابعة ولا خلص؟ والله ما ادري. الحين تلعبون جولة؟ طب مودي اسمع، انا بلعب مع علي بشرط واحد، انا مع علي وانت معه، ركز، انا مع علي وانت معه، اذا انا اللي بفوز كان يعني ما علي محسوب والبنت محسوبة، يعني يمكن علي يفوزني ويمكن شو وضعك يا يفوزك. ما شاء الله. شو؟ هل انت قادرة على هيك قصة ولا؟ طبعا هذا مودي. شو؟ ولا انا القصص مو جو، يعني تلعب ولا مو تلعب؟ ما راح تلعب. لك رح نلعب يا بنت الحلال. تلعبي؟ موضوع. لا لا ما في، نحن ما في احكام، نحن عم نسالك بس في يعني اذا كنتي بفريقي حنقدر نخسرهم؟ والله ما ادري. ما تدري؟ بتسألها يلعب مودي، يلعب مودي جولة سابعة، بتقول لك ما ادري. طب بتفوزي له مودي؟ والله ما ادري. والله انت بريئة صراحة، فانا بريء. خلينا نشوف معناتها خلينا نشوف حدا يدري. بالضبط. ممكن كمان، ممكن. جيب ادري. يا هند ان شاء الله نحن كلاتنا بنشوفك ب live ثاني، اذا لانه انت شايفه انه بدنا حدا يشيل مودي. مودي يا زلمة اليوم اوف العمى راحت، العمى على هالاكل الخرب، ليش هيك عم يسوي؟ مو عيب؟ خلص خلص شو بدك فيها؟ خلص اصطفل، انت عم تقفل عليها لانك طول الوقت بصراحة، معلش bro. مع المخلوقه ما سويت شيء، لسه ما سويت شيء، لسه ما قلت لك شيء. يا انا هلا عرفت شو بصير معك. انكبت الكاسه. بالظبط. يا صارت هي محرمة في محرمة. كسرت؟ لا ما انكسرت، هي خشب اصلا ما بتنكسر. يلا معها هلا حتتضايق كثير وحتنشلش، بنصحك. لا لا وقعت شوي بس شوي. يا اخوان يا اخوان. okay okay ماشي ماشي، انا تمام تمام. انا حجيب حدا انا يلعب معي رابع ما دام انتم هيك بدكم okay تلعبوا. بدك تروح تجيبه وتجي يعني ولا شو؟ لا لا ما حروح، قاعد معك. لكن شو ما فهمت لوين رايح؟ لك رايح قاعد برا. خليك مودي قاعدين يا زلمة، وين رايح؟ لك ما رايح. المهم ليه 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 ليش؟ اسمع. شو؟ اذا خسرت شو بتعمل؟ بعد هذا ال live ما بتفتح ليوم الاحد. انت بالف خير يا حبيبي. تمام. معلم انا مالي فايت الجو من الاخر، سعد راح ينام، سعد راح ينام. shit انا مالي فايت الجولة حبي. خلص يلا لك انا بدكم شيء؟ شو يعني ليش هيك؟ ما خلص يعني ليش شو عم نلعب نحن؟ شوي بدي شوي ما بدي. عن جد عيب عليك طارق، شو هذا يا زلمة؟ جماعتي كلهم راح يقولوا لي ما فوت، وسعد رايح ينام، يعني فوت اخسر ليش وسكر ليوم الاحد؟ خير شو شايفني منغولي يا زلمة؟ هدي بنغولي. واسمع نلعب بدون شرط، بنزيدك خسارة ما عندك مشكلة. ماني حابب العب هيك بس لا شرط ثاني. طيب انا هيك برايي نلعب شو؟ خلص يعني بلا ما نلعب عن جد، بلا ما نلعب، بروح ناخذ قسات يا مودي، اذا بدك ضل معنا بنتسلى، بدك تروح؟ بروح بروح. لا لا ما بدي اخذ قسات انا. خلص ماشي روح شي. يلا بدكم شيء نلتقي الاحد. نكون فاتحين. يلا ان شاء الله. يلا سلام سلامات سلامات. الله معك. يلا سلامات. لا ما حسكر، اقعد شوي معكم نقرا شوية كومنتات ولا نطلع حدا معنا مثلا، حدا غير غير طارق وعلي. يا شباب والله ما لي بأفسر. كثير حبيت الموضوع، يعني أنا مو شغلتي اعمل مقالب ومقلب العالم، عرفتوا كيف؟ وانا كنت ما عم شوف اللايفات تبعنا، فبس شفتهم ما كثير حبيت الفكرة، مشان هيك بس. ايمت بركان؟ بركان يعني ان شاء الله بدها شي 4-5 ايام تقريبا، لا شي اسبوع ثاني، يعني اسبوع ثاني. وانتم بخير، كل عام وانتم بخير، وعيد اضحى مبارك عليكم وعلى اهلكم. اطلع مع حدا بتعرفه، مشكلة ما في حد، يعني ما في غير هو اختي وطارق انا اكثر شيء، ووسام وكلهم مفاتحين. ما بعرف اذا بدكم انتم روحوا ابعثوا لحدا بتعرفوه فاتح وقولوا له. لا لا ما بلعب ببجي انا، لا لا ما بلعب. ايه ما بدك تنزل مودي لا ما بلعب ببجي. تنزل غنية فيها اسواني؟ ما حتنزل والله غنية، سمعتكم اياها هون على ال live لانه ما حتنزل. متقرقع متي؟ ايه والله منقرقع متي. في drill بعد الالبوم؟ شو في بعد الالبوم؟ انا مشان هيك مشغول على فكرة، قاعد عم بحضر الى ما. اوه طارق عم يحكي علي، لا لا، اوه بدي اعمل وساوي. الزلمة يا زلمة انتم والله غريبين. السلام عليكم. في حفلات تركيا إن شاء الله، إن شاء الله قريبا جدا نشتغل على الموضوع. آخ والله بدي أجي على تركيا، بدي أجي. والله كل اغانيه بحبهم صراحة. شو مشاريع العيد؟ على اساس انه هون العيد مقتل بعضه ولا شيء. انا امبارح عرفت بالعيد. انا عن جد، انا حتى انا امبارح دريت انه انا بس بسال عن العيد مشان عايد اهلي ومشان عايدكم، بس انه انا بالنسبة لي هون ولا في شيء له علاقة بأم العيد. ايش قد عمري؟ قديش تحطوا لي عمر؟ يا ترى؟ لو انه عن ترى مصعب حبيبي، ليش ما تخليني شو؟ شنو؟ اعمل يا زلمة شو بدك بالغزال؟ شو بدك فيه؟ يعني ما فهمت. غزال شو بدك تعمل فيه؟ ما فهمت. عمرك 35؟ لا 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 بس بيقعد تحت 27. 35 حاط لي عمر، ارحمني يا زلمة حرام عليك. ثبت اي حدا من اللي قايلين صح. يا سيدي عمري علوش عم تغش، انت بتعرف علوش انت. عمري 31، 32، 32 ولا 31؟ لا لا عن جد عمري 32، بس مو مبين علي، لا تقولوا لي. ليش ما تتعاون مع رابر من الخليج؟ الفكرة ما في contact، عرفت شو؟ بتمنى أنا بصراحة، يعني كثير بسمع عالم من الخليج شغلهم بيسرع، بس يعني ما شاءت الظروف إنه نعمل أو يصير هيك feat. ممكن بس مع المستقبل. ايمتى رح اجتمع مع أهلي؟ أوه آخ هذا الموضوع، يعني أنا صار لي ما شفت أهلي شي 7 8 سنين. أنا تركت إخواتي حتى تركتهم صغار كانوا، يعني أنا أخي تاركه هيك ولد، هلا أخي أطول مني. فوالله بنفسي بصراحة، بنفسي أنزل أشوفهم. هلا إن شاء الله عندي شغل بلبنان، آخ يمكن شي شهر كون بلبنان، ف في عندي تصوير غنية هنيك، فعلى الأغلب هون شوف أمي بوقتها تطلع أمي وشوفها، أمي وإخواتي يعني. إن شاء الله بس آخذ الجنسية. هلا إن شاء الله يعني صفيالي شوي وآخذ الجنسية، حتلاقوني مثل مكوك الحايك بقى عم بحرك وأفتل وروح وأجي. أنا مقيد حاليا ما فيني أتحرك. ليش؟ لأني سوري، يا نيالي طبعا. إيمت حفلة بمصر؟ إن شاء الله قريبا إن شاء الله يا رب. لا أنا مواليدي 21/11، 21/11 91. لا لا شبكة ليش بتخايم على طارق؟ هلا كنت طالع معه لسه. شبكة هذول اللي بيحبوا يعملوا عيد. ايوه. حبيبي يا راسي. لا والله رقبتي ما طابت، بس هي بتجي نوبات الوجع يعني. اشوفك بلبنان حبيبي يا خيي، حتشوفني بلبنان ان شاء الله. رح حاول يعني قدر الامكان، رح حاول لاقي اي طريقه يعني، بس هو صعب يعني، اذا ما كان في حفلة حيكون صعب الموضوع. حبيبي تايجر، فيك تتواصل مع فهد، فهد بتلاقيه بالكومنتات، فوت تواصل معه وتتفق معه على الموضوع. هاي بس عندي سديتو، حاسبها بالملي، شريهان ولا نيلي، لا حقلك ولا تقلي، اذا انا بعلي يا جابرييل يا مارتينيلي. والمثبت شو؟ غنيت عن الاب، بتغني عن الام؟ ان شاء الله اخر غنية بالالبوم هي غنية انا عاملها لامي، عاملها انا وهواس. غنية فيها كمية مشاعر كثير يعني بصراحة. على كل حال يا جماعة الخير، انبسطت معكم كثير. ان شاء الله يوم الاحد لقانا. انا ما حيكون عندي وقت على الاغلب اني انا افتح بهي الفترة، لانه قاعد عم جهز الشغل اللي بده ينزل بعد. يا شباب انا متزوج. مين لسه ما تزوج؟ انا صار لي متزوج سنتين. فيلا بشوفكم ان شاء الله يوم الاحد. انتبهوا على حالكم، انبسطت فيكم، سلامات.